سمعنا اليوم أخبارا بتحرير بلاد سوريا من النظام الرافضي النصيري، فهل هذا الخبر صحيح؟ أوراق كثيرة. نعم صحيح هذا الخبر، وقد فرح به المسلمون في العالم كله، ونسأل الله تعالى أن يتم هذه الفرحة وأن يرينا الخير، سواء فيما حصل من خير في سوريا أن يتمه على خير وصلاح ونفع للمسلمين، وهكذا في اليمن أن يكون نظير ذلك. سبحان الله، في خلال 10 أيام عدة محافظات كبيرة وبلدان واسعة حررت. في ليلة واحدة أمس في العصر أو في الليل كانوا لم يدخلوا مدن من أكبر مدن سوريا، حمص ودمشق، وما صلوا الفجر اليوم إلا فيها. نصر عظيم، الناس يكبرون في كل مآذنهم ومساجدهم ويفرحون، فقد مضى عليهم ظلم كبير، قتل منهم مئات الآلاف وشرد ملايين من الشعب، وسجون الظلم والعدوان مليئة بالرجال والنساء، تجمع عليهم شذاذ البشرية من مناطق كثيرة، من إيران، من لبنان، من العراق، من باكستان، من أفغانستان. ولكن كما قال الله: إن ينصركم الله فلا غالب لكم، فإذا جاء نصر الله فلن يقف أمامه شيء. والرعب إذا دب في قلوبهم لا يحجزهم شيء. كل إنسان لا يلوي على نفسه، يريد الفرار والنجاة بنفسه. فنسأل الله تعالى أن يسمعنا الخير فيما يأتي من الأيام، سواء في اليمن أو في سوريا أو في لبنان أو في العراق. ويا له من نصر عظيم إذا كسر، وقد كسر بفضل الله، المد الشيعي. هذه كسرة للشيعة في العالم، ليست في سوريا فقط. جهود يبذلونها وخطط يسيرون عليها من نحو 50 سنة، أموال أنفقوها طائلة، تحالف معهم قوى الشر في العالم، وفي عشية وضحاها تكون هذه الأحلام كسراب بقيعة، وترجع البلدان إلى أهلها، أهل السنة المسلمين. هذا نصر عظيم. هذا اليوم يعتبر في الحقيقة يوما عظيما، يوما كبيرا بالنسبة للمسلمين، ليس لأجل سوريا فقط أو لأجل إسقاط النظام هذا النصيري، لكن لأجل كسر الشيعة. فكسر الشيعة في العالم يبدأ من هناك إن شاء الله، وهذه تعتبر إن شاء الله هي الطريق الصحيح لتحرير فلسطين. فلا يتم تحرير فلسطين من اليهود وما حولها دول رافضية، إنما تحرر إذا كان ما حولها دول سنية. وننصح إخواننا وأنفسنا جميعا أننا ندعو لهم، لا نغفل، أن الله يكسر الشيعة ويمكن أهل السنة. فهؤلاء المقاتلون نسأل الله أن يكونوا خيرين صالحين، نسأل الله لهم الصلاح والخير، وأن يعينهم على ما هم عليه. ومهما وجد عندهم من مخالفات وهم من أهل الإسلام فهم خير بكثير من الرافضة. فالدعاء لهم، وهكذا الدعاء لسائر المسلمين في البلدان، أمر مهم. فالمسلمون اليوم كما سبق من كل مكان يتواصل الإخوة بنا، كلما أردنا نقرأ شيئا يتواصل بعض الأخوة ويأتينا بأخبار سارة. نعمة عظيمة. ماذا قال الله في انتصار الروم على الفرس؟ والروم كانوا نصارى كفار. قال: ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
فأخبر الله أن المؤمنين يفرحون بنصر الله للروم على الفرس، لأن الفرس كانوا أهل شرك والروم كانوا أهل كتاب وهم أقرب إلى المسلمين. كيف واليوم انتصر المسلمون على الفرس؟ فرح عظيم للمسلمين في كل العالم، يعتبرون هذا اليوم عيدا. فالله الله يا أهل اليمن بالتأسي بإخوانكم 10 أيام. اليمن أظن ما تحتاج 10 أيام، تحتاج 3 أيام إن شاء الله. أغلب المناطق التي سيطر عليها الحوثي الآن أهل سنة، والله لو قام من كل حارة 10 أو 20 لأطاحوا بالحوثي في ثاني ليلة، ما يبقى له بقية. أين خير لهم؟ عيش بقهر وإذلال وابتزاز لأموالهم وقتل لخيرتهم وسجون لرجالهم ونسائهم، أو توكل على الله سبحانه وتعالى وتنسيق مع من شاء الله أن يسقوا، ومن تقبل أخذه الله شهيدا فهذه كرامة له، ومن جرح يعافيه الله، ومن انتصر يكرمه الله بالعزة. فهذا الموقف إذا كان هناك تدبير صحيح من أولياء الأمر، من القادة، من التحالف العربي، من المسلمين في شمال اليمن، أحسن فرصة لكسر الحوثيين. الرافضة مكسورون في العالم، مهزومون. أهل العراق في ذعر شديد، رافضة العراق والحشد الشعبي انتشروا على حدود سوريا في ذعر، وهكذا غيرهم. والمعنويات منهزمة، فاستغلوا الفرصة. النبي عليه الصلاة والسلام كان يحرص على استغلال الفرص، فوالله إنها نعمة. فنداؤنا لأولياء الأمر في اليمن وللقادة، وهكذا للتحالف العربي، أن يستعينوا بالله في كسر الحوثيين. الناس في شمال اليمن قد سئموا الحياة مع الحوثي، كلهم سيقوم عليه، لكن يحتاجون منكم إلى تشجيع، يحتاجون منكم إلى بدء. لا يمكن أن يقوم ناس مواطنون بجهودهم إلا إذا وجد لهم تشجيع، وأن يبدأ القادة وأولياء الأمر في جبهاتهم يحركونها. فإذا حصل ذلك بإذن الله تعالى أيام يسيرة معدودة وهذه البلدان بيد المسلمين وقد طهرت من الرافضة. الناس سئموا العيش تحت حكم الحوثيين ووطأتهم، أذلوا الناس. فالله الله في استغلال هذه الفرصة، الله الله في السعي في كسر شوكتهم. إن لم يكسروا اليوم متى سيكون كسرتهم؟ والحمد لله الأمور متهيئة، الجيوش موجودة وكثيرة وقوية. وأيضا من الأسباب العظيمة نصر الله وتأييده موجود لمن هو على الحق. أيضا هذه أمانة على أولياء الأمور وفي أعناقهم، هذه شعوب من شعوبهم، كيف يتركونهم تحت حكم الرافضة يقتلون منهم ويأسرون ويسجنون ويسلبون أموالهم؟ هذا في ذمتهم ويسألهم الله عنهم. فوالله لو قامت جهود صادقة أن المعركة ممكن تكون أخسر وأيسر من معركة سوريا. إذا كانت أكبر مدينتين أو من أكبر المدن تتهاوى في ليلة واحدة، الساعة 11 في الليل أمس وهم لم يدخلوها وما صلوا الفجر إلا فيها، نصر عظيم. والناس قامت من الداخل، والرعب إذا دب في القلوب لا يحجز أهله شيء، كل واحد يريد أن يفر بنفسه. فنسأل الله تعالى النصر للمسلمين والتأييد والتمكين. نسأل الله تعالى أن يتم هذا النصر في بلاد سوريا على أحسن ما يكون.